عمرك سألت نفسك ليه بتخسر فلوسك في السوق مع إنك بتطبق التحليل الفني؟ السر كله في نظرية وايكوف. اليوم هنتكلم عن المحور ده بتفاصيله كالتالي. هنتكلم عن نظرية وايكوف وتأثيرها على تحركات السوق، وهنجاوب على أسئلة مهمة زي إيه اللي بيحرك أسواق المال فعليا؟ ليه وايكوف يعتبر من عظماء التحليل الفني؟ إزاي تقدر تفهم سر قوة وايكوف وإزاي ممكن نطبقه في التحليل الفني؟ هنوضح المبدأ الأساسي في النظرية، وهو السوق مش بيتحرك بشكل عشوائي، لكنه بيتبع قواعد ونظم واضحة. هنشرح كل نقطة بطريقة مبسطة وسلسة علشان تكون الصورة واضحة تمام. هنتكلم عن 4 حاجات أساسية في فلسفة وايكوف لتحليل السوق. أول حاجة، إزاي كبار المتداولين بيأثروا بشكل واضح على تحركات السوق. بعد كده هنتكلم عن العلاقة بين تحركات السعر والحجم، وإزاي العلاقة دي بتعكس نوايا صناع السوق. كمان هنوضح إزاي السوق بيمر بدورات متكررة من التجميع والتوزيع. وأخيرا، ليه فهم الدورات دي بيساعد المتداولين في تحديد أفضل نقاط الدخول والخروج. الهدف الأساسي للنظرية، هنتكلم عن 3 حاجات أساسية. إزاي المستثمر العادي يفهم تأثير صناع السوق على حركة الأسعار. إزاي يقدر يحقق مكاسب مستدامة على المدى الطويل. وإزاي يقلل المخاطر الاستثمارية ويزود العوائد المالية. ريتشارد وايكوف قال: الأسواق ليها نمط بيتكرر، واللي يتعلم يقرأ النمط ده بيكون اكتشف لغة السوق الحقيقية. تخيل إن السوق زي كتاب كبير مكتوب بلغة خاصة، وكل حركة فيه هي كلمة أو جملة. لو فهمت النمط وطريقة الكتابة دي، مش بس هتقرأ الكتاب، هتبقى قادر تتوقع الصفحة الجاية. وايكوف هنا مش بيكلمنا عن سحر، لكن عن دراسة وتعلم. انت بقى جاهز لاكتشاف لغة السوق؟ عمرك فكرت يوم ايه اللي بيحرك أسواق المال؟ ايه اللي بيخلي الأسعار تطلع وتنزل بشكل ممكن يبقى غير منطقي بالنسبة لمعظمنا؟ الحقيقة الإجابة مش دايما بسيطة، وهنا بيدخل في الصورة شخص عبقري بنعتبره واحد من أساطير التحليل الفني، هو وايكوف. الراجل ده ما كانش مجرد محلل عادي أو حد بيقرأ الشرط وخلاص، لأ، وايكوف كان بيشوف حركة السوق كأنها لعبة فيها كيان خفي، زي لاعب محترف بيغير قواعد اللعبة لصالحه. لو فهمت القواعد دي، الكيان ده هيكافئك بأرباح كبيرة، لكن لو تجاهلتها هيستنزف أموالك. يا ترى هتستحمل الخسارة دي؟ وايكوف مش لوحده في القمة، هو بيصنف ضمن العظماء في مجال التحليل الفني، مع داو مؤسس نظرية داو، وجاي صاحب استراتيجيات الأرقام والأنماط، وإليوت اللي فهمنا الموجات في الأسواق، وكمان وايلدر اللي قدم مؤشرات فنية غيرت شكل التحليل. لكن وايكوف كان مختلف، طريقته تحولت من مجرد تحليل لعلم كامل بيدرس سلوك السوق. في أوائل القرن العشرين وبعد 30 سنة من التجارب والملاحظة المباشرة، قدر يطور طريقة تحليلية مذهلة. طب إزاي؟ من خلال مراقبته الدقيقة لتحركات كبار المستثمرين والمؤسسات المالية، وكونه اشتغل كوسيط مالي ده ساعده يشوف حاجات احنا ممكن ما نلاحظهاش. وايكوف بدأ يوثق كل حاجة: ليه الأسعار بتتحرك، مين اللي بيشتري ومين اللي بيبيع، ايه العامل اللي بيدفع السعر للصعود أو للهبوط. ومن هنا طلعت منهجية وايكوف اللي أصبح لها شعبية كبيرة وسط المحترفين،
واللي استخدم فيها أدوات تحليلية مختلفة. وايكوف علمنا إن السوق مش عشوائي، هو عبارة عن مسرح، وكبار المتداولين هم النجوم والباقي مجرد كومبارس على خشبة المسرح. لو فهمت ازاي النجوم دول بيخططوا وازاي بيحركوا الجمهور، ساعتها ممكن تلعب دورك بشكل أفضل وتكسب زيهم. الحقيقة النهائية، السوق زي ما وايكوف بيقول لعبة قواعدها مش مكتوبة في كتاب محدد، لكن بتقدر تفهمها وتطورها لو تابعت بعناية. السؤال دلوقتي، هل انت مستعد تفهم قواعد اللعبة؟